بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فقد أجزت لكل من حضر في هذا المجلس أو لمن سمع البعيد كتب الحديث وخاصة صحيح البخاري على الشروط المعتبرة من أهل الفن، نجعل الله تنساني في دعائكم الصالح. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. ونستمع إلى لفظ الإجازة من فضيلة الشيخ محمد إدريس السندي. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على سيدنا محمد خاتم النبيين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإني قد أجزت السامعين لهذا مجلس الجامع الصحيح المسند المختصر من أمور رسول الله صلى الله عليه وسلم وسننه وأيامه الشهير بسيد البخاري، الحاضرين من الإخوة والأخوات والسامعين عبر البث بهذا الكتاب خاصة، وبجميع ما تصح لي وعني روايته عامة، والحمد لله رب العالمين. ونستمع إلى إجازة فضيلة الأستاذ الشيخ نعيم عرش.